السلام عليكم حبايبي الكرام، شلونكم؟ ان شاء الله بخير والسلامة. اليوم جينا برا شوية على هاي المكان بعيدة عن بيتنا، وشاهدوا هنا منطقة، هاي مرة تمشي، شوفوا منطقة حلوة. باوعوا تمشيت. اليوم خميس، الآن دخلنا عصر، الساعة 1:30 عصر يمنا، و يوم الخميس، و شوفوا هنا المكان حلو. طلعنا شوي نغير الجو، شاهدوا شلون حلو مكان. شلون مكان حلو. شوفوا هاي مال جهال، ألعاب مال جهال يلعبون. اليوم جو حلو، شمس ما شاء الله تبارك الله. شوف هاي القعدات هنا، هاي بيوت هنا، شوفوا خايلين مكانه معصريات يقعدون، وبالليل يقعدون. هاي أول مرة أجي على هاي المنطقة. شوف الورود جد حلو. هذا الليمون شنو صار بيه. شوفوا هاي المكان ليمون يمكن. طلعت برا ويا جيراننا هيجي، جينا على هالمكان نشوف شكو ماكو هنا ونفتر، بعدين نروح لل market منا ونرجع للبيت نغير الجو. ورمضان قريبة صار علينا، واللهم بلغنا رمضان كريم لا فاقدين ولا مفقودين، اللهم آمين يا رب العالمين. وعليه أفضل الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله توكلنا عليك يا الله. صلوات على محمد. بنجوين هذا الله الله. صلوات على محمد. خبل هسه اشلع منه كم واحد اخذ وياي. واشكركم جزيل الشكر على متابعة القناة، وكل عام وانتم بالف خير ان شاء الله. ربي يشفي مرضاكم مرضانا، ربي يفرج عليكم وعلينا، ربي يسعدكم يسعدنا، ربي يرزقكم ويفرح قلوبكم ويسهل اعمالكم، امين رب العالمين. اجمل تحياتي لكم، مع السلامة.